السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير ان شاء الله يا ربي. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله اليوم غنهضروا على قرحة المعدة. اول حاجه اللي خصنا نعرفوها قبل ما نعرفوا العلاج ديالها هي شنو هي قرحة المعدة. ما هي قرحة المعدة؟ قرحة المعدة كتجينا في الغشاء اللي داير بالمعدة. الغشاء اللي داير بالمعدة، هذاك الغشاء شنو الدور ديالو؟ كيحمينا اول حاجه من الحمض اللي عندنا في المعده. هذه اول حاجه. المشكله الا وقعت شي فتحه واللي هي كنسميوها حنا قرحة المعده، يعني شي فتحه ولا شي انقطاع، يعني شي ضريبه فيها، كيدخل داك حمض المعده لهذيك التقيبه، كتبدا تعطينا الحريق، كتبدا تعطينا الصداع، كتجي بحال التقيه. واي ماكله كليتيها اللي ماشي داخل، اللي ما داخلاش عندنا في الريجيم اللي حنا معروف علينا، خاصنا نكون عندنا واحد الريجيم، خصوصا اللي مصابين بقرحة المعده ولا اللي مصابين بجرثومة المعده. مجرد انك كتاكل ديك الماكله اللي يعني ما مناسبناش حنا يعني مرضى بجرثومة المعده ولا بقرحة المعده، مباشره كتجيك الحرقه، كتبقى تحس بحال فيك التقيه، المعده ديالك ضارك. هذه هي اللي كتسمى قرحة المعده. من بعد ما عرفنا ما هي قرحة المعده، دابا غندوزو للاسباب ديال قرحة المعده. حيت الا عرفنا الاسباب وتفادينا الاسباب، يعني غنوصلوا لواحد 70 حتى 80% ديال العلاج. عاد غنضيفوا معاهم حوايج اخرين اللي غادي نقولهم في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله. من الاسباب ديال قرحة المعده، اللي الحاجه اللي يعني تقريبا كاع اللي تصاوبوا بجرثومة المعده كتلقى موراهم عندهم قرحة المعده. حيت جرثومة المعده كتسبب، هي اللي كتسبب في ديك قرحة المعده، كتسبب فكدير تقابي في الغشاء ديال المعده. هي اللي كتقوى داك الغشاء من موراها. دابا راه شحال من واحد كيهضر معايا لا في التعليقات، لا في يعني لا في الواتساب، لا في اليوتيوب، لا في الفيسبوك، لا في الانستا، بزاف الناس يقولك راني يعني خديت بيليرا ولا خديت دواء ثلاثي، دوز الفتره ديال العلاج، تبع الريجيم ديالو، ملي مشى دار التحليله لقى جرثومه بانها ما بقاتش، ومع ذلك يقولك راه مازال باقي كنحس بالحرقه، مازال كنحس بالم في المعده، مازال باقا فيا التخيه. باش تعرف بان راه المشكله هذه كاينه في قرحة المعده. يعني حاجه عاديه، راه ماشي شي حاجه اللي بغيتكم انكم تدخلوا فلوسكم، راه ماشي، راه انت اكدتي بالتحليله. انا النصيحه اللي غننصح الناس اللي باقيين، يعني اللي تيقول لك راني باقي حاس بهذاك الشيء، تدير التحليله هي الاولى باش تعرف. راه ماشي دابا مجرد انني كنقول هاد الهضره انسان صافي تفادى يعني التحليله غيقول صافي راه الجرثومه مشات مع الدواء وداك الشيء راه فيها قرحة المعده. لا، خاصنا نمشيو داك الشيء يعني وحده بوحده، كل حاجه نعطيوها حقها. الدواء غنعطيو حقه، الريجيم نعطيو حقه، ملي نتبعوا النظام الغذائي ديالنا ونتبعوا الدواء ديالنا ونكملوا، ماشي نديروا التحليله باش نتاكدوا ونعرفوا واش خرجت شي نتيجه ولا ما خرجتش. ماشي صافي كملت الدواء، كملت الريجيم ديالي ولا باقي في الريجيم، ودوزت واحد الفتره وقلت صافي راه الجرثومه ماتت، الالم اللي باقي فيا راه قرحة المعده، راه تقدر تكون باقا الجرثومه. علاش نقول لكم ضروري واكيد خاص ضروري الانسان يدير تحليله، هي اللي كتقول. ماشي تشوفوا فيديو ولا تشوفوا عرض ديال شي واحد راه كل الجسم ديالو. التحليله غادي نمشي ندير تحليله ديال التنفس باش نتاكد مليون في المية كتعطيني بانها كاينه ولا ما كايناش. وبعض الناس راه اللي كيكون داير راه مدوزه 20 يوم من مورا الدواء، كيمشي يدير التحليله كتخرج ليه بانه راه باقا فيه. راه خاص ضروري شهر، من بعد شهر عاد كدير التحليله باش الدواء اللي كاين في الذات كيتحيد، باش التحليله كتخرج 100% اكيد، يعني كتعطي نتيجه 100% كاينه ما كايناش. اما انت ما حد باقي الدواء في الذات ديالك كتمشي دير التحليله، راه صافي عرف ان راه غادي تعطيك بانها كاينه. هذه نقطه. لقيت واحد السيده هادشي اللي قالت لي وقع لها، يعني قالت لك 20 يوم ومشات دارت تحليله، راه حاجه عاديه بانها غادي يعني تلقى باقا الجرثومه، راه ما كايناش، راه يقدر يكون غير الدواء اللي طالع عليهم بانها راه باقا جرثومه. المهم السبب الاول اللي قلناه هو انه جرثومه المعده. السبب الثاني اللي هو اللي كيتسبب لنا اصلا حتى في جرثومه المعده هو السكريات، خصوصا السكريات المصنعه، يعني الماكله، الحلاوه ديال الزنقه، المناضه، المشروبات الغازيه كلها بصفه عامه، الحلاوه بصفه عامه، من غير يعني الحلاوه الطبيعيه اللي حنا عارفينها في التمر، في العسل، يعني في اي حاجه اللي هي طبيعيه ماشي مصنعه. والسكر الابيض ولا الملحه، يعني الانسان قد ما غادي نقول لكم شحال من فيديو، قد ما الانسان بعد منه قد ما مزيان، قد ما بعد منه نقص منه مزيان. نقص ما قدرتيش تبعد منه، على الاقل غير نقص منه، ما يبقاش عندك في الذات بزاف، ينقص منه الانسان. السبب الثالث اللي كيسبب في قرحه المعده هو الزيت العاديه، طياب الزيت العاديه، داكشي المقلي، داكشي اللي فيه الزيت العاديه بزاف. شي زيت العاديه راه ما عندها ثمن فيها، هذه اول حاجه. ثاني حاجه راه ولات غاليه ونهضروا عليها،
من الاحسن الانسان، انا لحد الان تقريبا راه 8 شهور دابا الزيت العادي ما كنطيبش به نهائيا، حتى شي حاجه ما كنطيب بها، حتى الزيت العود ما كنطيبش به. انا الزيت العود كنزيدو حتى الخرفط ديالو باش يبقى يعني طبيعي، ما كيتحركش مع العافيه. اما الطياب باش كنطيب راه كنطيب غير بالماء، ولفت داكشي يعني ولات عندي عاديه، كناكل الماكله وبالعكس كتجي بنينه، راه على حسب داكشي اللي حاط فيها نتايا. الماكله راه غتجي بنينه، راه ماشي الزيت هو اللي كيبان منها. الزيت راه هذوك مشاكل، هو كيتسبب في قرحه المعده، كيتسبب حتى في جرثومه المعده. الماكله ديال الزنقه حتى هي ما نهضروش عليها، خاص الانسان يبعد عليها. السبب الرابع هو المسكنات وكثره ديال المضادات الحيويه. كتلقى الانسان مجرد انه ضر راسو، طلعت واحد شي سخانه، جاه الرواح كيمشي يبدا يقلب على مضادات حيويه، يشرب فيهم بكثره. يعني الانسان كيداوم داكشي، كيولي ضروري خاصو بما جات شي مرضى خفيفه خاصو ضروري يشرب عليها الدواء. انا الرواح عذوبا قلت انا الرواح ملي كيجيني ما كنحاول انني نبقى بحال هكاك نصبر عليه، ناكل شي حاجه اللي طبيعيه، بحال كندير الشريحه البلديه مع الثومه مع الزيت العود كنديرهم، هادشي طبيعي، كناكل معلقات صافي حتى كيفوتني الرواح. ما كنمشيش نتقلب على خنيشات ديال الرواح، نقلب على ما عرفت شنو. الادويه خاص المناعه ديالك خاصها تخليها قويه، خاصها تبقى قويه. باش تخليها قويه انها ما تساعدهاش انت بشي مضادات حيويه ولا مسكنات. قد ما الانسان بعد على الدواء مزيان، راه الدواء براسو كثرت ملي كيكثر راه كيتسبب في المرض، هو كيسبب في امراض. يعني نتجنبوا المسكنات والمضادات الحيويه الا في حاله الانسان اللي ما قدرش يصبر، ولا يعني جا داكشي اكثر من القياس، ولا يعني باش يتهدى. اما الانسان انا تنوي على اللي يعني على اقل حاجه خاصو يشرب الدواء، على اقل حاجه ضر راسو جات واخا خاصو يشرب الدواء. هادو اللي كنهضر عليهم انا. اما الانسان اللي كيطيح يعني مرض نيت حتى لا شرب الدواء ماشي مشكل يعني، وحاول ما يعولش عليه 100%، يعني حاول يتهرب من الدواء. قد ما الانسان تهرب من الدواء قد ما مزيان. الا في حالات اللي قلت لكم طارئه، يعني بحال الحاله اللي عندنا حنا في جرثومه المعده، الانسان ما عنده ما يدير، ضروري من انه خاصو يشرب بليره ولا يشرب دواء ثلاثي، حيت ما كاينش شي حل اخر في جهه اخرى. الاعشاب قلنا راه ما فيهمش الحلول، يعني غير كيخفوا من الاعراض ديالها. اما هي الجرثومه باش تموت راه خاصها ضروري الدواء، يعني ما نهضروش عليها. والسبب الخامس اللي هو يعني كيتسبب لينا حتى جرثومه المعده كتجينا به هو الضغط النفسي، توتر الاعصاب والتوتر والضغط النفسي، خصوصا اللي كان شي فتره طويله. هذا كيتسبب في الله يستر في كاع الامراض، كيخرج الانسان كاع الامراض. الانسان قد ما هرب من الضغوطات ديال الدنيا، هرب من الحاجه اللي كتعصبو، الحاجه اللي غادي تعيشك واحد الفتره طويله. هو راه الانسان راه ضروري ما يتصادف مع شي حاجه تعصبو، ضروري من شي حاجه اللي غادي تكون ضاغطه عليه، ولكن يحاول ما يخليش ديك الفتره الطوال، يحاول يهرب، يحاول يبعد. قد ما بقى الانسان يعني في واحد الضغوطات واحد المده طويله، ضروري الله يستر ما كيخرج فيه شي مرض. كما كان كل وقت كيخرج فيه، كاين اللي كتجي جرثومه المعده، كاين اللي كتجي قرحه المعده راه تجيك بالعصا، كاين اللي كيجي الكريز في المصران، كاين اللي كيجي العصا في المعده، كل شنو كيجي. الانسان قد ما هرب من الحاجه اللي غادي تعصبو، اللي غادي تعيشو في واحد الضغوطات، ما يحاولش يخليها تبقى مده طويله، يهرب عليها. دابا غادي ندوزو للعلاج ديال قرحه المعده. والعلاج ديال قرحه المعده راه ماشي شي علاج اللي هو صعيب واللي يعني مستحيل، هو علاج سهل وسهل بزاف. اول حاجه اللي غادي ننصحكم فيها، واللي هي الا طبقتيها هي هاد الحاجه اللي غنقول لك طبقتيها مع يعني تجنب الاسباب اللي هضرنا عليهم في الاول ديال الفيديو، تجنبوا دوك الاسباب. الا تجنبتوا دوك الاسباب راه قلت لكم كتوصلوا 70 حتى 80% ديال العلاج. كتبقى ديك 20 ولا 30 كتكملها شنو نقول، حنا كنقولوا لها الربيع ديال الزرع. يقدر ملي تيكون يلاه نايض، ملي كتكون صافا الشتا كتعرف يعني في شي بلاد كدوز منها كيبان لك داك الربيع خضار، هذاك الربيع هو اللي كنهضر لكم عليه. الانسان حتى ما لقاش حاليا ولا ما يعني ما تصادفش مع الفتره ديال الربيع انه نايض، غادي يمشي ياخذ واحد 2 دراهم ولا سميتو ديال الزرع، ويشد واحد سميتو واحد طويصه ولا شي حاجه، يدير فيها هذوك الحبيبات ديال الزرع، يفرش لهم التراب ويزرعهم تماك، وخليهم ملي غينوضوا يخضروا تقريبا دوكا في العلو. ملي غادي يخضروا غيشدهم، اما عندك 2 طرق، اما تكرمهم وديرهم غبره وتولي تشرب كل صباح، ولا كل نهار غتشرب فيه معلقه، اما في الصباح اما في الليل. ولا ما قدرتيش عليه يعني هو غبره، غادي تاخذو
يعني هو طري باقي طري تولي ديرو عصير، ديرو مع عصير مع كاس ديال الماء دافي وطحنوا ونشربوا على الصباح حتى هو يوميا. هادشي يوميا. انا هاد الوصفات اللي كنقول لكم عليهم مع هاد الاسباب خاصو ضروري الدوام، خاص الانسان يداوم هادشي، راه ماشي سيمانه ولا جوج صافي يقول لي راه ما جاب حتى شي نتيجه. داوموا وغادي تشوف فهمت يعني باش تعالج دوك الاقتراحات ديال دوك القرحه ديال المعده باش تعالجها خاصها فتره طويله باش كتلتئم، راه ماشي في يوم وليله. متفقين؟ العلاج الثاني هو انك تاخذ كاع الحاجه يعني اللي كنقولوا حنا خضراء، بحال البروكلي، بحال ليشو، بحال الشيفلور، هادو كلهم لقيتي تشدهم ودير بهم عصير تبقى تشربو يعني يوميا حتى هو في الصباح، تقدر تشربو هو في الصباح. هادو يعني الربيع ديال الزرع ديرو في الليل مزيانه، يعني تشرب كاس ديال بروكلي ولا دير ليشو ولا دير شيفلور. المهم الا كان الانسان عنده لي غاز يعني وما يقدرش على ليشو، ما يقدرش على شيفلور ولا على البروكلي، غيدير ليشو خفيف على يعني على المعده، خفيف على المصران، وكيساعد بزاف الالتئام ديال قرحه المعده. والعلاج الثالث هو حبوب ديال الزنك، ضروري تمشي تاخذهم من الفارماسيين. حبوب ديال الزنك غتمشي تسول على شي حبوب ديال الزنك اللي تكون يعني مزيانه، عند فيهم لي مارك، غتسول على لي مارك اللي تكون مزيانه غادي تتبعو حتى هو. هادو راه ديرهم ثلاثه مع بعضياتهم، ديرها ثلاثه مع بعضياتهم. والعلاج الرابع هو اللي قلت لكم انكم تداوموا على هادشي، راه ماشي في يوم وليله، داوموا على هادشي، داوموا على هادشي. اول حاجه اسباب نديروا نبعدوا منهم اللي كيتسببوا لنا في قرحه المعده. ثانيا غادي نتبعوا هاد الوصفات اللي قلت لكم، وان شاء الله باذن الله غادي تلقاو نتيجه مزيانه. المهم هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم. وكما العاده اي سؤال مرحبا بكم في التعليقات. اللي بغى يهضر معايا في الواتساب راه النمره معروفه، نقولها في الفيديو 0699 95 95 45. مرحبا بكم في اي وقت.